بسم الله الرحمن الرحيم. آمنا به وبما دعانا إليه وبالقرآن الذي أنزله عليه وبوصيه الذي نصبه يوم الغدير وأشار بقوله هذا علي إليه. وأشهد أن الأئمة الأبرار والخلفاء الأخيار بعد الرسول المختار علي قامع الكفار، ومن بعده سيد أولاده الحسن بن علي، ثم أخوه الصبط التابع لمرضاة الله الحسين، ثم العابد علي، ثم الباقر محمد، ثم الصادق جعفر، ثم الكاظم موسى، ثم الرضا علي، ثم التقي محمد، ثم النقي علي، ثم الزكي العسكري الحسن، ثم الحجة الخلف القائم المنتظر المهدي المرجى الذي ببقائه بقيت الدنيا وبيمنه رزق الورى وبوجوده ثبتت الأرض والسماء وبه يملأ الله الأرض قسطا وعدلا بعدما ملئت ظلما وجورا. وأشهد أن أقوالهم حجة وامتثالهم فريضة وطاعتهم مفروضة ومودتهم لازمة مقضية والاقتداء بهم منجيا ومخالفتهم مرديا، وهم سادات أهل الجنة أجمعين وشفعاء يوم الدين وأئمة أهل الأرض على اليقين وأفضل الأوصياء المرضين. وأشهد أن الموت حق ومساءلة القبر حق. صل على محمد والحساب حق والكتاب حق والجنة حق والنار حق، وأن الساعة آتية لا ريب فيها، وأن الله يبعث من في القبور. اللهم فضلك رجائي وكرمك ورحمتك أملي، لا عمل لي أستحق به الجنة ولا طاعة لي أستوجب بها الرضوان، إلا أنني اعتقدت توحيدك وعدلك وارتجيت إحسانك وفضلك وتشفعت إليك بالنبي وآله من أحبتك، وأنت أكرم الأكرمين وأرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وآله أجمعين
الطيبين الطاهرين، وسلم تسليما كثيرا كثيرا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم يا أرحم الراحمين، إني أودعتك يقيني هذا وثبات ديني، وأنت خير مستودع، وقد أمرتنا بحفظ الودائع، فرده علي وقت حضور موتي برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على محمد وآله الطاهرين. Then say, اللهم إني أعوذ بك من العديلة عند الموت. اللهم إني أعوذ بك من العديلة عند الموت. اللهم إني أعوذ بك من العديلة عند الموت. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.